نقدم لكم قصيدة بعنوان أمير الأحزان. في يوم من الأيام بانت الوجاع، تكشفت الأسرار، ضحكت لي الدنيا وغراتني بالوهام، خلاتني تالف يلعب بيا الزمان. فرحت بزاف وقلت ضحك ضحك يا قلبي. طلعت الأعالي الجبال شكيت ليها بهمي، تفجرات بعيون وكل عين بجوج دمعات تبكي، بترابص ثغرات القلب المصبوغة بدمي. سدوا في وجهي قاع البيبان، حتى الجار اللي قصدته صبحت عليه ندمان. قطعت الطريق ساريت البلدان، رجعت لبلادي قلت ننسى الحزان. كحالت الدنيا في وجهي، رفعت ايدي طلقت ربي، السما تمطر بقدرتها تنادي. صبر يا هشام، صبر يا هشام بأمر الله الناجي. حمل الواد والدوادي، حليت عيني لقيت راسي في الرادي. تفكرت في الناس ونسيت حالي، رماني الواد لدوار خالي، ومين تما بدات قصة الهم. دمرتني وساوس الشيطان، وليت في القبيلة من قدام، من بعد ما كنت عند وزير سلطان. مهموم بالليل والنهار، الناس اللي كانوا عبيد رديتهم حرار. لقيت بنت تايهة، لقيت بنت تايهة بين الخيام، القمرة غبرات وتحولت لظلام. شديت في يدها وبديت نخمم، والله ما فكرت في الساعة اللي فيها نندم. خطوة لقدام خطوة اللور، وفي شفار عينيها نرسم قصف الراد. البنت بدات تتألم، ما عرفت فين نتخبى، قصدت العشة وهي تفهم. دخلنا ليها وجرى اللي يجرى، يا ربي يا ربي انا ساحي ولا كنحلم. في الصباح شاعت الخبار ما بين هل الدوار، جرحت قلبي وشربته المرار. لقيت البنت بنت شيخ الدوار، حاصروني وسدوا المكان، وبالمنشار قطعوا الشجار. حلف الشيخ حتى ياخد الطار، جمع الحطب وشعل النار. رماني فيها وهي قادية، القلب حزين والعين باكية، النفس سيئة ما هي واقية. كنت البايع وهي الشارية. نوصيك يا بنادم فهم، ضغط على النفس وحفر لقبر، ولا عصاتك ارميها للتراب ولا ترحم، قبل ما تعصى الله وبعذابه تتقهر. هشام أعشاش.